السلام عليكم. في هذا الفيديو سأشارك معكم طريقة إنشاء ساوند إفكتس أو مؤثرات صوتية باستخدام الذكاء الاصطناعي مجانا وبلا حدود باستخدام هذا الموقع. اسم هذا الموقع هو replicastudio.com. رابط هذا الموقع ستجده في وصف هذا الفيديو. عند الدخول إلى الموقع سيظهر لك بهذه الواجهة البسيطة جدا. ستقوم مباشرة بالضغط على كلمة Get Started. بعدها ستقوم بالنزول إلى الأسفل بهذا الشكل، ثم تقوم بالضغط على Preview for Free. والآن ستقوم بتسجيل الدخول باستخدام حساب جوجل الخاص بك أو عن طريق الإيميل. أنا سأقوم بتسجيل الدخول باستخدام حساب جوجل. بعد عمل تسجيل للدخول سيقوم مباشرة بتحويلنا إلى هذه الواجهة، وكل ما نحتاج إليه الآن هو الضغط على كلمة Sound Effects Generator. بعدها ستظهر لنا هذه النافذة البسيطة جدا. هنا سنقوم بوصف الساوند افكتس الذي نريد عمل له جينيريت او انشاءه باستخدام الذكاء الاصطناعي. بامكانك استخدام تشات جي بي تي لكي يقوم بمساعدتك في هذه المهمة، لان الموقع يدعم فقط اللغة الانجليزية. فعلى سبيل المثال للتجربة سنقوم بانشاء ساوند افكت للشلال صوت الماء. سنقوم بكتابة waterfall sound effect، وإذا قمت بالضغط على هذا الزر ستظهر لك هنا إمكانية تحديد مدة الساوند افكت. هنا بإمكانك التحكم في مدة الساوند افكت، بإمكانك جعلها 10 ثواني، وبإمكانك أيضا جعلها ثانية واحدة فقط، مثل الواشز وأيضا البوب ساوندز. على أي سأقوم على سبيل المثال باختيار 10 ثواني، ثم سأقوم بالضغط على كلمة Generate. فبعد ثواني قليلة سيقوم بإنشاء لي الصوت أو الساوند افكت، وهذه هي النتيجة. وإذا أردت تحميل هذا الصوت بإمكانك الضغط على زر التحميل لتحميله مباشرة على الجهاز الخاص بك بهذا الشكل، وسيبدأ في التحميل. وإن لم يعجبك هذا الصوت فببساطة بإمكانك الضغط على Generate مرة أخرى، وبإمكانك إنشاء عدد لا محدود من الساوند افكتس باستخدام هذا الموقع. كما ترون هذه هي نتيجة أخرى. طبعا يجب أن يكون الوصف دقيق نوعا ما، لأنني قلت له فقط بشكل عام waterfall يعني شلال. على سبيل المثال سنقوم بتجربة مرة أخرى gun shot بهذا الشكل، ثم أقوم بتغيير مدة الساوند افكت إلى ثانية واحدة فقط، ثم أقوم بالضغط على generate، وهكذا قام بإنشاء لي الساوند افكت. كما ترون هذا هو الصوت، بإمكانك تحميله واستخدامه في برنامج المونتاج أو الفيديو التي تقوم بعمل له مونتاج أو editing. على أي كان هذا هو فيديو اليوم. إذا أعجبك هذا الفيديو فلا تنسى الضغط على زر لايك والاشتراك في القناة. إذا أعجبك هذا النوع من المحتوى بطبيعة الحال. نلتقي في فيديو آخر، إلى اللقاء.